بكم معايا في فيديو جديد. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نوريكم طريقه سهلة كيفاش تعرفوا شحال جاكم في الفاتورة ديال الماء بلا ما تعذبوا تمشيو للوكالات ديال التسهيلات باش تعرفوا شحال جاكم في الفاتوره. والطريقة سهلة جدا، ما عليكم سوى تدخلوا لجوجل كروم، من بعد كتكتبوا في مربع البحث المكتب الوطني للكهرباء والماء الصالح للشرب. من بعد كيخرج لكم هذا البحث الاول، ما كتضغطوش عليه، كتهبطوا فين كاين البحث الثاني اللي هو فيه داك الرمز ديال ONEP، كتضغطوا على هذا البحث. من بعد كيوجهكم لهاد الواجهة هادي، هاد الموقع، موقع ديال الماء الوطني للكهرباء والماء الصالح للشرب قطاع الماء. كتجيو كتضغطوا على payer votre facture online، كتضغطوا على هاد الخيار. من بعد كتبان معكم هاد الواجهة اللي فيها غادي تعمروا المعلومات ديالكم. ولكن قبل ما نكملوا الشرح ما تنساوش انكم تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس ليصلكم كل جديد. ودابا غادي نكملوا الشرح ديالنا. كما قلت لكم كتجيو هنايا كتعمروا المعلومات ديالكم، هنايا كتديروا حدد هويتك، رمز المركز عفوا. من بعد كديروا رقم العقدة، من بعد كديروا البريد الالكتروني وكتعاودوا تاكيد البريد الالكتروني، ومن بعد كتكوشيو هذيك المربع اللي كاينه لتحت انا لست روبوت. انا غادي نعمر المعلومات ومن بعد غادي نرجع معكم باش نكملوا. كما قلت لكم من بعد ما كتعمروا المعلومات كتجيو كاين ديك المربع كتثبتوا بلي نتوما ماشي روبوت، ومن بعد كتضغطوا على envoyer. ملي كتضغط على envoyer مباشرة كتبان معكم الفاتورة لتحت. وباش تاكدوا ان الفاتورة ديالكم فعلا كتقراو المعلومات اللي فيها واش متطابقين مع الورقة اللي عندكم في الدار ديالكم، يعني رمز العقدة، رمز المركز، الاسم العائلي. وهنايا لتحت كتلقاو المبلغ اللي جاكم، بحال انا عندي هنا 638 درهم، يعني فيها التاريخ وفيها كل شيء. الا لقيتوا المعلومات متطابقين مع المعلومات اللي عندكم في الورقة فهادي يعني ديالكم، وما تحتاجوش انكم تعذبوا تمشيو للتسهيلات. كاين الناس اللي ما عندهمش الوقت فقط، كيدخلوا الموقع وكيشوفوا شحال جاهم في الفاتورة. وانا هذا الفيديو درته فقط باش نشرح لكم كيفاش تعرفوا شحال جاكم في الفاتورة. ما غاديش نخلص بهذا الموقع حتى الفيديو الجاي ان شاء الله ونشرح لكم الطريقة. وهادشي اللي كان في هذا الفيديو، كنتمنى تكونوا استفدتوا من هذا الشرح اللي درت لكم. ما تنساوش الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد.